السلام عليكم. بالنسبة لهذا الفيديو هذا هو سيفان ستوك اللي ما كتجيش باينة فيها الملاقيه. نفس الفيديو اللي حطيت السابق اخر فيديو، ولكن هذاك خدمت على ثوب مزوق مع اللون ديال السفاف، اللون ديال الثوب ما جاش واضح مزيان، واضطريت نعاود هذا باللون simple والسفيفه مغيرة اللون ديال الثوب باش يكون اكثر وضوح ويبان مزيان لكم. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. بالنسبة للسيفان ستوك كما كتشوفوا نطبقت على طوق صغير بحال القميص او القفيطين، الطريقة كيفاش تخدمي الدورة ديال العنق ديال الطوق داير، وفي نفس الوقت شاركت معكم الطريقة ديال السفيفه ما تجيكش فيها الملاقيه، نص طوق وما تجيكش فيها الملاقيه. بالنسبة للقيطان كندوزوه هو الاول بطبيعة الحال راه على الظهر ديال الثوب كما كتشوفوا، كيدوز هو الاول على الظهر ديال الثوب الدورة كاملة. بالنسبة للعنق راه كنمشيو مع الدورة ديال العنق، يعني ما كنجبدوش، كنمشيو مع الدورة ديال العنق صافي، وكنهبطوا مع الفتحة. يعني القيطان كنبداوه في البداية ديال الفتحة وتنطلعوا كندوروا على الطوق ونهبطوا للبلاصه اللي بدينا منها صافي. من بعد تنقلبوا الثوب على الوجه ديالو، لان القيطان الاول تيكون على الظهر ديال الثوب والسفيفه كتكون على الوجه، يعني خصنا نقلب الثوب باش تجيني السفيفه على الوجه صافي، وتنبدا نخدم. هنا فين غادا نبدا السفيفه من التحت باش ما تجينيش الملاقيه باينة كاع، ما كتعرفيش كاع الثوب السفيفه من فين كاينه الملاقيه. بالنسبة للوجه ديال السفيفه كنحطها على الوجه ديال الثوب يعني صافي، وتنعقد بطبيعة الحال. كنخلي الشايط، يعني كنخلي السفيفه كنبداها ماشي من الطرف، كنخلي الشايط وكنبدا مع الوسط ديال الفتحة نيشان كنعقد، ولكن انا ما غنطلعش بالخياطه. كما كتشوفوا خليت السفيفه à part وطلعت واحد جوج اولا 3 ديال السنتيم، طلعت 3 ديال السنتيم. غنحيد الثوب من الماكينة باش يبان صافي، وكنطوي يعني كندير النص ديال القنت، ولكن انا ما كنبداش الخياطة من الاول، كنبعد واحد 3 سنتيم وتنمشي تنركب السفيفه ديالي عادي. كما كتشوفوا خليتها تجبر البلاصة بلا خياطة، يعني خليت الفرق ما بين الثوب والسفيفه في الاول صافي، وكنطلع. بالنسبة للدورة ديال العنق كندير واحد كرانات صغار باش كتجينا الدورة ساهله، كيجيناش الطوق مكمش صافي. كنوصل حتى للقنت ديال الطوق وكندور باش يجيني الطوق داير مزيان. تنبدا نشرب السفيفه، تنشرب السفيفه يعني تنرخفها، تنخليها شوية مرخوفه، تنبرك عليها بالصبعان ديالي وندوز الماكينة. هانتوما كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه باش الطوق تيدور معايا، ولكن انا تنخدم وانا في نفس الوقت كنمشي دايرة مع الطوق، يعني ما كنجبدش السفيفه وما تنجبدش حتى الثوب، كنمشي دايرة مع الطوق، كتخدمي مرتاحة باش تيجينا الطوق داير على العنق مزيان، تيجي الدورة فيه مقاده صافي. كنوصل للقنت وكنهبط عاوتاني مع الفتحة كنكمل صافي. غنهبط مع الجهة الثانية ديال الفتحة ديال القميص اولا القفطان ديالي. طبيعة الحال كيف ما كنجبدهاش كنمشي بالخدمة مرتاحة صافي. هنا غنكون وصلت للبلاصه اللي خاصني نطبق فيها الملاقيه. كما كتشوفوا انا غنحيد من الماكينة باش يبان مزيان. هنايا غناخذ الكافي ديالي ديال السفيفه، يعني غنحيد السفيفه راها طويلة، غنخلي تقريبا واحد 4 سنتيم ونقطع باش ما تعذبنيش، باش نلقى نخلي غير الطريف اللي غنخدم به، نخلي واحد 4 سنتيم ولا 5. المهم السفيفه كتكون بالزايد. هنايا غنكمل القنت ديال اللي خاصني يكون عندي تما، ونحاول يكون عندي القنت مقاد، يعني غندير الكماله ديال الجهة الاخرى. نحيدو من الماكينة باش يبان هذيك البلاصة اللي مفتوحة، هانتوما شفتوها باقا مفتوحة. الطريف ديال السفيفه اللي عندي ديال الجهة الثانية هو هذا، غنطويه بالطريقة اللي غنكمل بها القنت، وغندوز نعقد في الماكينة، غندوز نخيطو باش كيتفيكسا. كيمكن لك ديري هاد العملية وانتيا في الماكينة. انا حيدته باش يبان لكم الطريقة، لان في الفيديو الاخر ما جاتش بينا مزيان صافي. هنا غادا نخيط داك القنيت ونتاكد بانه جاني مقاد. نتوما كما كتشوفوا كيبقاو دوك الطريفات السفيفه راني غنحيدهم. صافي هنا هذيك الفتحة اللي خليت هي اللي غندخل منها داك الطريف السفيفه، اللي ديك 4 سنتيم ديال السفيفه تقريبا كنخرجها من ديك الفتحة. صافي باش كيعطيني القنت كيجيني نقي مقاد، ما كتبانش فيه الخياطة مرة. صافي دابا غنسد الفتحة اللي خليت. فاش كنسدها راه كنخيط، راه داك الطريف ديال السفيفه اللي خرجت راه حتى هو راه تيتفيكسا بالخياطه من الداخل، يعني ما تنخافش منه ملي تنقطعو، ما تنخافش تنقطعو وانا هانيه. صافي هكا غنكون سديت ديك الفتيحه اللي خليت. القنت ديال السفيفه جاني هو هذاك، كتاكدي منه بانه مقاد هو هذاك. صافي دابا مبقى لي دابا الا نقطع داك الشايط ديال السفيفه، داك الزائد هذا كامل غادا نقطعو، وغتقطعيه وما تخافيش منه لانك اصلا دايزه عليه بالخياطه، لا الاول ولا الثاني. صافي كنقطعو بواحد الطريقة اللي يجينا مخبع تحت السفيفه، ما كنخليش فيه هذا، كنقطعو من الجدر. ندوز نقطع الاخر، هذا الاول اللي كنا خلينا بجوجهم، بجوج الطرف ديال السفيفه بجوج كيجيونا من تحت القنت دايزين، يعني فاش تنقطعوهم ما تيبقاوش باينين، كيجي ديك البلاصة كتجي مفينيه مزيانه من الاول، وبطبيعة الحال ما كيجينيش كاع فيه الملاقيه. نتوما كما كتشوفوا هكا غادي يكون باين بان ما عنديش كاع ملاقيه في السفيفه. بالنسبة للثوب الا كان عندي الزيت تحت السفيفه راه كنقطعو، ما كانش عندي الزيت راه صافي. انا هنا خليت غير شوية، راه ما جانيش الزايد خارج ديال الثوب. صافي دابا غندير الدورة الثانية ديال السفيفه، يعني غنسد غنطيح السفيفه على الثوب، كندوز مزيان على القنت، كنمشي مع الجنب ديال السفيفه باش كتجيني طايحة مزيان. صافي بطبيعة الحال غادا نمشي حتى ندور على الطوق عاوتاني. بالنسبة للطوق راه كنمشي دايرة كما خدمت في الاول، يعني ما كنجبدش الطوق، كنمشي انا غادا وانا كندور بيديا مع الطوق باش ما تخسر لياش الدورة ديالو، كتبقى مزيانه. صافي هنايا وصلت للقنت، كنطويه بنفس الطويه اللي مطويه عندي الجهة الاخرى باش ملي كيتسد بالعقيدات كيجي زوين. وصافي وهنا غادا نكون ساليت التطيح ديال السفيفه، الخيطه الثانية. نتوما كما كتشوفوا هو هذا القنت ديالي جا مزيان، وهذه الدورة ديال الطوق جات دايرة مزيانه وما كايناش ملاقيه. هانتوما كدوزوا السفيفه كلها رطبه، ما كايناش ملاقيه ابدا، ما كايناش الملاقيه كاع، ما بايناش حتى في القنت ما كتجيش باينة، يعني كتجيك خدمة نقية. صافي دابا بقى ليا دابا غادا ندوز بالقيطان الثاني، يمكن لي نبداه من الجهة ديال الكتاف، غنحل واحد جوج غريزات. انا كنبداه في الاخر ديال في اللور، في الطوق من اللور كنحل واحد جوج ديال الغريزات كندفن فيهم القيطان تما. كيمكن لك تبدايها من الجهة ديال القنت من التحت، ولكن كنفضل نبدا هنايا في الظهر، ما كيجيش تيجي مزيان. صافي كنحل واحد جوج غريزات اولا ثلاثة وكندفن فيهم القيطان وتنبدا الخياطة ديالي، يعني الدورة الثانية ديال القيطان اللي مور السفيفه. كنحاول تجينا رايمه القيطان، يجينا رايمه السفيفه. وبطبيعة الحال كنمشي دايرة مع الطوق، ما كنجبدش الطوق عاوتاني. صافي هنا وصلت للقنت، غادا نهبط دابا مقاده، وغنحاول داك القنت نجيبو حتى هو مقاد بالقيطان، يعني كنخدم غير بشوية تيجيني مقاد. وصافي وهكا غادا نكون درت بالقيطان. كنمشي حتى للبلاصه اللي بديت منها، يعني ديك الفتيحه ديك جوج غريزات اللي حليت من تما بديت كنضرب الدورة حتى لتما. صافي غنقطع الزيت ديال القيطان وندفنو مع داك الطريف اللي دفنت الاول. صافي كنخلي غير الجهد اللي غادا ندير تحت السفيفه ما بين السفيفه والثوب. هكا ما كتجينيش باينة الملاقيه. صافي داك الطريف ديال القطر غنخشيه مع البلاصة اللي بديت فيها، صافي ما كيجيش باين. غادي نعقدو بالخياطه بطبيعة الحال. اللون ديال الخيط راه في نفس اللون ديال السفيفه، ما كتجيكش كاع الخياطة باينة. صافي غنعقد وهنا ساليت. وهذا هو الطوق ديالي، تيجي مزيان وما فيهش ملاقيه، فيهش ملاقيه السفيفه، ما فيهش ملاقيه القيطان، كيجي مقاد كما كتشوفوا. وما تنساونيش من الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.